صباح الخير حبيبتي. Bon، انا نقول لك ما نتعاملش مع هاد الناس كاع، بصح الا كنت مضطرة اني نتعامل معاهم نعاملهم بنفس المعامله. كي يضحكوا لي نضحك لهم، وكي يهضروا حاجة في وجهي نجاوبهم بكل ادب، وكي يهضروا في ظهري. خليها لله. نسرين قالت لك خليها الله. كي يهضروا في وجهي نقول لو كان جات عندهم الجرأة وكراهم قالوا في وجهي، مادام قالوها في ظهري ça veut dire على بالهم وين راهي بلاصتهم. خليها ربي سبحانه وتعالى. وخليها ربي سبحانه، هاي اللي خليها ربي سبحانه اللي قال لك اللي المشرف في الناس تجي ضربه فيهم. هذه هي، هذه هي. ونشكر الدولة تاعنا ونشكر كل امهات الجزائرية، ما نساوش خيرهم. يسلمك. والله العظيم لاقي باش اللي تمنشر هذا ماشي مليح. خاصة نشكر التبون تاعنا، ونطلب المرضى تاعنا الشفاء، ونشكر المهدي تاعنا، ونشكر عبد الله. مهدي تهضر على مهدي تسابست المخرج، وعبد الله l'assistant، وحسين، ونشكر فارس. اصبروا حبست، لازم تكمل كاع l'équipe sinon يزعفوا عليها. نسرين زيدي، حبسنا في حسين deuxième assistant، زيدي. خاصة حسيبة. حسيبة la maquilleuse، لالاهم la coiffeuse. خاصة امال نشكرها بزاف بزاف. امال l'habilleuse، وعادل مسكين. عادل ثاني. عادل وعثمان. عثمان، عمي عثمان ما نساش خيره. مصطفى، موسى، عمي موسى شكرا. انايا هو هذا سفيان، هذا سفيان والله ما نسى خيره. صح كاع اللي جانا. صح حنا فرحنا كي جينا ولقيناك هنا. شوفي كي تفرحوا مرحبا بكم في كل وقت هنا في الله مليانة. يسلمك. شوفوا احنا نسرين سفيرة مليانة. نسرين كي تجي المليانة واحد ما تحوس بكم، توري لكم بلايص شابين، توقف في التنظيم. نسرين قويفزه نسرين. وخاصة شكون هذاك؟ شكون هذاك؟ شوية ما نعرفش اسمه. سقسي. او يهضر في التليفون معليش هو ويخدم.